دونك نكملو على بركة الله، ودابا غادي نحاولو نشوفو لو طابلو دافونسمون. دونك بارتي 3 طابلو دافونسمون. دونك بارمي لي كيسيون لي كيتحطو دائما في الشيمي، نورمالمون كيقولك عطيني لو طابلو دافونسمون ديال واحد لا رياكسيون شيمي. دونك اول حاجه كتكون عندنا اون ايكواسيون دو رياكسيون. دونك ليكواسيون دو رياكسيون كتكون على الشكل ديال تيتا كرون طا بلس بتي بي كرون بي كتعطينا بتي سي كرون سي بلس ان بتي دي كرون دي. دونك شنو هما هاد ا و بي؟ ا بي كيتسماو سون لي رياكتيف. سي و دي يعني شنو؟ يعني كيتفاعل لي واحد رياكتيف ا مع واحد الرياكتيف بي كيعطينا واحد الرياكتيف سي مع واحد الرياكتيف دي. دونك هاد الرياكتيف سي و دي كيتسماو لي برودوي، سون لي برودوي. دونك وهاد بتي طا بتي بي بتي سي عبارة عن دي كويفيسيون ا بي سي دي سون دي كويفيسيون. دونك لا كيسيون كي سو بوز ا سو نيفو شنو هو عطيني لو طابلو دافونسمون ديال هاد لا رياكسيون شيميك. دونك اون رياكسيون شيميك بعدا كتكون ديما على هاد الشكل هذا. دابا كيعطيونا واحد الرياكتيف ا غادي يعطيني سي، واحد الرياكتيف باغ اكزومبل دي غادي يعطيني بي. دونك كنحاولو نديرو ليكواسيون اللي غتكون ما بين هاد الجوج اللي غادي نشوفوها في البارتي الاخرى ان شاء الله، وغادي نحاولو نعطيو فيها ان اكزومبل دابليكاسيون. اللي مهم عندنا دابا هو كيفاش كنحطو لو طابلو دافونسمون. دونك باش نحطو لو طابلو دافونسمون كنحاولو نرسمو ان طابلو. دونك هنايا كنحطو ليكواسيون شيميك. شناهي ليكواسيون شيميك؟ هي هاد ليكواسيون هادي اللي نحاول نحطها ا كرون طا بلس بي كرون بي كتعطيني سي كرون سي بلس دي كرون دي. وهنايا في هاد لا زون هادي كنحاولو نحطو لي كونتيتي د ماتيير. هادشي كامل كيدار علاش؟ غير باش نتبعو ليكواسيون في لي ديفيرونت ايطا. دونك هنايا غادي نحاولو نقسمو هاد لا زون على جوج. هنا غادي نحطو ليطا ديال السيستم، وهنا غادي نحطو لافونسمون. دونك اون جينيرال كيكون عندنا 3 زيطا ديال السيستم. كاين ليطا انيسيال، وكاين ليطا انترميديير ولا اون كور، وكاين ليطا فينال. دونك في ليطا انيسيال كيكون عندي لافونسمون. شنو لافونسمون؟ لافونسمون هي لا كونتيتي د ماتيير كرمز كتكون نول. هاد لافونسمون ديالاش كيكون لافونسمون ديال لي برودوي، يعني ديال هادو. في ليطا اون كور كيبداو يتكونوا عندي هاد الجوج، يعني كنرمزو ليه باكس التكون ديالهم.
بعد هنايا ليطا انيسيال كتكون عند تي إيكال زيرو، هنايا تي سوبيريور زيرو، هنا تي ماكس ولا تي فينال. دونك هنايا نكتبو مادام كتبنا ماكس تما كنكتبو إكس ماكس. هنايا شنو كنديرو؟ كنمشيو كنحطو لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديال ا، ان انيسيال دو ا. كيف ما قلتو هاد لا كونتيتي دو ماتيير كتقدر تحسب ديفيرونش مانيير على حساب ليكزارسيس، سوا بلا ماس، سوا بلا كونسونطراسيون، سوا. هنايا كنحطو لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديال بي. هنايا في لانستون تي إيكال زيرو باقي مبداش التفاعل، يعني هاد لي برودوي يكونو زيرو زيرو. هنايا كنمشيو كنحطو لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديال ا، ولكن التفاعل بدا تي سوبيريور زيرو، يعني غادي يبداو يتبانو عندي هاد الجوج. دونك باش يبداو يبانو عندي هاد الجوج، هاد لي رياكتيف كيبداو ينقصو. دونك كنحط ناقص لا كويفيسيون لي عندي هنا اكس ان انيسيال ديال بي موان لا كويفيسيون لي عندي هنا اكس، هنا بشي سي اكس بشي دي اكس. نفس الحاجه كنعاودوها في ليطا فينال ولا ليطا ماكسيمال. دونك كتكون عندي لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديال ا موان ا اكس ماكس، كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديال بي موان بي اكس ماكس، كونتيتي دو ماتيير سي اكس ماكس و دي اكس ماكس. دونك فوق ما يطلبوا منك تحسب ولا تعطي له طابلو دافونسمون، شنو كدير؟ اول حاجه خاصك تكون عندك واحد ليكواسيون، الا ما كانش عندك كيكون في نص التمرين عطيناك شنو لي زوكسيدون ريدكسيون، كتحاول تعطي هاد ليكواسيون. غادي نشوفو من بعد كيفاش كتحط هاد ليكواسيون هادي. دونك اون فوا كتكون عندي هاد ليكواسيون هادي، اول حاجه كنديرها كنمشي كنرسم هاد الطابلو، كنحط هنايا ليكواسيون، هنايا كنحط ليطا ديال السيستم و لافونسمون. دونك في ليطا ديال السيستم كاينين عندي 3 تيب ديطا، كاين ليطا انيسيال و ليطا اون كور و ليطا فينال. دونك بالنسبه لليطا انيسيال كتكون تي ايكال زيرو، لافونسمون كيكون زيرو مادام باقي مبداش التفاعل، وهنا كنحطو لي كونتيتي دو ماتيير اون ديفيرونت انستون. دونك ندوزو للبارتي الرابعه اللي غادي نحاولو نشوفو فيها الرياكتيف كيف ليميتون. دونك شنو هو الرياكتيف ليميتون؟ دونك كيكون عندي واحد التفاعل كتفاعل ليا هاد لو كومبوزون ا مع هاد لو كومبوزون بي، كيعطينا لو كومبوزون سي بلس لو كومبوزون دي. الرياكتيف ليميتون شنو هو؟ هو فاش كيتفاعلوا ليا الجوج هادو واحد فيهم كيتقادا. حنا كنبغيو نعرفو ان واحد فيها جوج ديال لي رياكتيف غادي يتقادا. دونك كيفاش كنعرفوها؟ كنمشيو كنسيبوزيو في الاول بان ا هو الرياكتيف ليميتون، كنمشي كنحسب لا كونتيتي دو ماتيير ديالو اللي غادي تبقى في الاخر. من بعد غادي نسيبوزيو بان بي هو الرياكتيف ليميتون، وغادي نشوف لا كونتيتي دو ماتيير ديالو اللي غتبقى في الاخر. دونك اللي عنده لا كونتيتي دو ماتيير صغيره يعني هو اللي غادي يتقاضى تو سامبلومون. دونك كيفاش كنبداو في الريداكسيون؟ كنقولوا اون سيبوز que A est le réactif limitant. شنو كيعني هادشي؟ كيعني بان لا كونتيتي ولا à l'instant t égale à t max عندنا la quantité de matière maximale ديال A égale à la quantité de matière initiale ديال A moins بشيطة x max. دونك كيفاش هنايا اول حاجه كنقول بان لا كونتيتي ماكسيمال ديال A بعدا هذا سي ان رياكتيف ليميتون، يعني في الاخر غادي يتقادا. دونك باش نبينو بانه غادي يتقادا كنديرو ايغال ا زيرو، كنحاولو نجبدو لو اكس ماكس من هنا.
Donc هذه équivalence que la quantité de matière initiale ديال A égale à A x max. يعني شنو يعني شديت هادي دوزت الطرف الاخر، هاد الموان اللي كان عندي هنا يولي بلوس، من بعد كنجبد اكس ماكس ايكيفالونس كو اكس ماكس كتساوي هادي غادي ندوزها الطرف الاخر، هنا عندي اون مولتيبليسيتي غادي ندوزها تولي ديفيزيون، دونك ان انيسيال ديال ا سور بشيطه. دونك كنحسبو هادي كتعطينا اون فالور، سيبوزيون كعطاتنا 5 مول باغ اكزومبل، كنمشي نسيبوزي بان بي هو الرياكتيف ليميتون، et on suppose que B est le réactif limitant. يعني شنو؟ يعني أن à l'instant T égale à T max, quantité de matière maximale ديال P égale à la quantité initiale ديال P moins petit p x max. شنو كندير؟ كنمشي كناخد هادي وكنحطها ايكال ا زيرو، دونك ايكيفالونس كو كنحاول نجبد اكس ماكس من هنا، دونك هادي غادي ندوزها الطرف الاخر تعطيني كونتيتي دو ماتيغ انيسيال ديال بي ايكال ا بتي بي اكس ماكس، من بعد كنجبد لو اكس ماكس، دونك اكس ماكس ايكال هادي غندوزها الطرف الاخر تعطيني لا كونتيتي دو ماتيغ انيسيال ديال بي سور بشي بي، نفترض بان حسبناها وعطاتنا واحد القيمه ديال 6 مول. دونك هنايا شنو كنلاحظوا؟ فاش كنمشيو كنسيبوزيو هاد الجوج كنلاحظوا بان واحده عطاتنا 5 مول والاخرى عطاتنا 6 مول، دونك شكون الرياكتيف ليميتون يعني شكون اللي غادي يتقاضى في الاخر؟ ديما كناخذوا الصغار. اي دونك لو réactif limitant est B et A لحقاش ولي عندو لو X max صغير avec X max égale à 5 مول. في لا سويت ديال ليكزارسيس كنبقى ناخد هادي كوم ريزولطا ديال الحساب.